بسم الله الرحمن الرحيم. جيومتري أولى ثانوي. بنتكلم في يونت 1 على حاجة اسمها similarity. يونت 1 بنتكلم على السيميلاريتي موضوع قديم أخدناه قبل كده. أول حاجة، امتى نقول على two polygons are similar؟ two polygons are similar if two condition لازم يتحققوا. أول حاجة ال corresponding angles لازم يطلعوا are equal in measure، وال corresponding sides لازم يطلعوا are proportion. بمعنى إن لو معايا بوليجون A B C D ومعايا بوليجون تاني X Y Z L، لازم كل انجل هنا يبقى قصادها واحدة ايكوال، انجل هنا يبقى قصادها واحدة ايكوال، انجل هنا يبقى قصادها واحدة ايكوال، انجل هنا يبقى قصادها واحدة ايكوال. وبالتالي السيميلاريتي بيتقال كمان بترتيب الحروف. يعني بالنسبة لي ال A هنا قصادها X، وال B قصادها Y، وال C قصادها Z، وال D قصادها اللي يبقى لازم لما اقول السيميلار اقوله بالترتيب. اذا كل انجل قصادها الانجل اللي قصادها لازم تكون ايكوال معاها الميجر. طب السايد، اول سايد الاي بي لازم يبقى اوفر الاكس واي يحقق ريشيو ثابته. الريشيو دي تكون ايكوال البي سي اوفر الواي زد، تكون ايكوال السي دي اوفر الزد ال، تكون ايكوال الاي دي اوفر الاكس ال. لازم كل دول يحققوا ريشيو ثابته وليكن اسمها كي. لما اعمل اي بي هنا يبقى قصادها اكس واي هنا، بي سي واي زد اند سو اون. الريشيو دو ايكوال كي ممكن تطلع حاجه من ثلاثه. ممكن تطلع رقم سمولر ذان 1 وطبعا بيجر ذان 0. في الحالة دي بنسميها حالة شرينكينج او مينيمايز لانها اصغر من 1. ممكن تطلع الكي دي اكبر من 1 بنسميها حالة ماكسمايز او انلارجمنت. وممكن تطلع الكي ايكوال 1 فدي بتبقى حالة كونجرانت، بنسمي التو بوليجون ار كونجرانت. اذا الكونجرانت هي سبيشال كيس من السيميلاريتي. ده اول حاجة بيفكرها لي. طب اذا كنا احنا بنتكلم على البوليجون يبقى انت لازم تكون فاكر ان البوليجون كل السايدز، عدد السايدز لازم يكون عدد الانجلز لازم يبقى ايكوال عدد الفيرتكس. الثري سايدز بوليجون كنا بنسميه تراينجل. الفور سايد كنا بنسميه كوادريليترال. الفايف سايدز بنتاجون. السكس سايد هيكساجون. السيفن سايد هيبتاجون. الايت سايد اوكتاجون. الناين سايدز نانوجون. والتن سايدز ديكتاجون. الحاجات دي كنا واخدينها في اولى اعدادي. السم اوف انتيريور انجل بتاع اي بوليجون ان ماينس 2 ملتبلاي 180. الان هنا هي عدد السايدز اللي موجوده او عدد الانجل او عدد الفيرتكس، لان في اي بوليجون النمبر اوف سايدز بتبقى ايكوال النمبر اوف انجلز بتبقى ايكوال النمبر اوف فيرتسز. لازم التلاته يكونوا قد بعض. طب في حاجه اسمها ريجولار بوليجون. الريجولار بوليجون بيحصل لما تبقى الاول سايدز ار ايكوال والاول انجلز ار ايكوال. دي ايكوال ان لينس ودي ايكوال ان ميجر. في حالة الثري سايد مين هو الريجولار؟ الريجولار هو الايكولاترال تريانجل اللي فيه كل السايدز ايكوال وكل الانجلز ايكوال. في حالة الفور سايدز هو السكوير. من اول حالة الفايف سايد وانت نازل بتزود كلمة ريجولار. ريجولار بنتاجون، ريجولار هيكساجون، ريجولار هيبتاجون، على حسب الشكل بتاعي. كل السايدز ايكوال وكل الانجلز ايكوال. الايتش انجل لو انا بجيب الانجل الواحدة بس بيبقى القانون بتاعها ان ماينس 2 ملتبلاي 180 اوفر ان، بيطلع لي عدد
قيمة الانجل الواحدة في الايه في الريجولار بوليجون. هو هنا بيقول لي ان any two regular polygons بس لازم يكون has same number of sides، ليهم نفس عدد السايدز، لازم يطلعوا are similar من غير ما تحسب. يعني لو معاك 2 equilateral triangle ليهم نفس عدد السايدز، ومادام equilateral triangle مادام regular هيكونوا similar من غير اثبات، من غير ما تثبت. any two equilateral triangle are similar. نفس الكلام any two squares are similar. كنا بيحققوا الشروط، ليهم نفس عدد السايدز وبالتالي هم من حالة الريجولار فلازم يطلعوا في الآخر similar triangle. في السيميلاريتي في ريشيو بتطلع ما بين السايد، لو السايد الأولاني على السايد التاني مثلا طلعت الريشيو 2/5. هو بيقول لي الريشيو ما بين السايدز هي نفسها الريشيو ما بين البريمتر. لو انت تجيب البريمتر الريشيو ما بين البريمتر برضه هتطلع 2/5. لو انت تجيب الريشيو ما بين الاريا هتطلع 2/5 بس باور 2. اذا الريشيو ما بين البريمترز هي نفسها الريشيو ما بين السايدز، والريشيو ما بين الاريا هي الريشيو ما بين السايدز باور 2 او البريمتر باور 2. وبنبتدي نستخدم الحاجات دي واحنا بنشتغل في بعض الاجزاء. ده الجزء الاول كان بيتكلم على البوليجون، ازاي يخليني اتعامل مع البوليجون ازاي. بمعنى اني مثلا لو انا معايا شكل زي دوت وبيقول لي ده تريانجل A B C، ده واي وده اكس، ده 2 سنتيمتر، ده 2.5 سنتيمتر، ده 3 سنتيمتر. هو بيقول لي ان تريانجل A B C سيميلر مع تريانجل A Y X. بيقول لي اثبت ان الشكل ده حاجة اسمها سايكليك كوادريلاترال. كنا بناخده السنة اللي فاتت، كان ليه 3 شروط عشان يطلع الشكل سايكليك. 2 اوبوزيت انجل يكونوا ايكوال، السم بتاعهم ايكوال 180. يعني اثبت ان الاكس بلس السي ايكوال 180 او الواي بلس البي ايكوال 180. ادي شرط ممكن لو اثبت واحد من الاثنين دول بقى سايكليك. تاني حاجة في حاجة اسمها اكستيريور انجل. لو انا مديت ده كده على الامتداد بتاعه ده اكستيريور انجل، اللي جنبها اللي قصادها بنقول ان الاكستيريور انجل ايكوال اوبوزيت اوف اتس ادجيسنت. لو طلعت زي القصاد اللي جنبها بيبقى برضو الشكل ده سايكليك. تالت حاجة لو رسمت التو دايجونال، رسمت ده كده ورسمت ده كده، فلو اخدت سايد زي السايد ده مرسوم عليه انسكرايب ده انجل اهو وانسكرايب ده انجل اهو، لو طلعوا الاتنين دول ايكوال بنسميهم تو انسكرايب ده انجل درول ان ذا سيم ستريت لاين او سيم بيز، وبالتالي بيطلع برضو الشكل ده سايكل. هو عايز نثبت ده سايكل. طيب من السيميلاريتي اللي هو قاله احنا قلنا ترتيب الحروف مهم. يعني هو هنا بيقول لي ان ميجر انجل ايه ايكوال، وفعلا الايه كومن ما بين التريانجل الصغير والتريانجل الكبير. ميجر انجل بي اللي هي الاي بي سي ايكوال ميجر انجل واي اللي هي اي واي اكس اللي هي دي. طيب ما هي دي تعتبر اكستيريور انجل للشكل ده، اللي جنبها هي اللي قصادها اهي. يبقى سنس ان ميجر انجل بي ايكوال ميجر انجل اي واي اكس، يبقى لازم الشكل اللي هو اكس بي سي واي يطلع سايكليك كوادريلاترال. يبقى ده الاثبات الاول. الاثبات الثاني عايز نجيب السي واي ايكوال كام. ببتدي اشتغل بترتيب الحروف ان اعمل شرط البروبورشن. شرط البروبورشن باخد اول حرفين هنا اي بي، يبقى ده اول سايد، قصاده هنا اي واي. ترتيب الحروف مهم جدا. بي سي واي اكس، اي سي اي اكس. بالتالي ببتدي اعوض. الاي بي موجود عندي ب5، الاي واي موجود عندي ب2.5، البي سي مش موجود، الواي اكس مش موجود، الاي سي ده اللي مش موجود، اي اكس ب2. طيب يبقى انا اقدر اجيب الاي سي 2 تايم 5 اوفر 2.5 هيطلع ايكوال 4. طب الاي سي ب4 انا عايز السي واي. السي واي اللي هو الجزئيه دي، السي واي كده بقت ايكوال 4 ماينس 2.5 هتطلع ايكوال 1.5. اذا انا بتعامل مع ترتيب الحروف هو اللي هيوصلني مين ايكوال ومين مش ايكوال. لما اقول ان انا عندي 2 باراليلوجرام ار سيميلر، ده السايد بتاعه 2 و 3 وده البريمتر بتاعته ايكوال 30. طب مش هقدر احط ريشيو ما بين السايد، يعني لو ده اي بي سي دي وده اكس واي
زد ال وهم سيميلر، مش هقدر اقول مثلا ال اكس على مين، مش هقدر اجيب ريشيو ما بين السايد. ليه؟ لان السايد زي ده مش موجود. لكن اقدر اجيب البريمتر بتاع الاولاني. البريمتر بتاع الاولاني لو جمعت ده 3 وده 2 هيطلع ب 10، والبريمتر بتاع التاني ب 30، ف 10 اوفر 30 اصبح الريشيو 1 اوفر 3. نفس الريشيو ما بين البريمتر هي الريشيو ما بين السايد. اذا لما اخد السايد زي ال اكس المفروض اللي قصاده الدي اي المفروض تطلع ايكوال 1 اوفر 3. طب ال اكس ده ب 3 يبقى الدي اي كده المفروض يطلع ب 9. 3 تايمز 3 ديفايدد 1. لما اخد سايد زي ال زد اللي قصاده دي سي المفروض يطلع ب 1 اوفر 3. طب ال زد ده ب 2 يبقى الدي سي هتبقى 2 تايمز 3 ايكوال 6. اذا التو سايدز هنا المفروض واحد 9 سنتيمتر واحد 6 سنتيمتر. ده ازاي اتعامل مع الشكل باراليلوجرام. ابتدى يقول لي طيب احنا هنبتدي نتعامل كمان بصفة اكتر مع السيميلاريتي اوف تريانجل. في كذا حالة للسيميلاريتي اوف تريانجل. اول حالة بيقول لي انك تثبت ان الكورسبوندينج انجلز ار ايكوال ان ميجر. طيب هما كام انجل في اي تريانجل؟ 3. قال لي يعني تثبت 3؟ قلت له لا كفايه 2، لانك لو اثبتت ان في 2 قد بعض فالثالثه اساسا ايكوال. يبقى اول حاله انك تجيب لي 2 انجل في التريانجل الاولاني ايكوال 2 انجل في التريانجل الثاني، وفي الحاله دي بنقدر نثبت ان هما سيميلر. طب ايه الحاله الثانيه؟ الحاله الثانيه لو معاك تريانجل اي بي سي وجيت لاي سايد منهم ورسمت باراليل للبيز، فبقى في هنا اكس واي. قال لي مجرد انك تلاقي في باراليل اكس واي باراليل مع البي سي يبقى الترينجل الصغير سيميلر مع الترينجل الكبير. من غير اثبات من غير اثبات. ليه؟ قال اصل هي اوريدي هيبقى في انجل ايكوال انجل بالكورسبوندنج وانجل تانية ايكوال انجل بالكورسبوندنج، وانت اساسا معاك كومن انجل اللي هي ميجر انجل يعني. فبدل ما تقول كل ده مجرد انك تذكر ان في باراليل هيبقى هما سيميلر، سواء الباراليل ده جوه الترينجل او بره الترينجل. يعني ايه؟ لو ده اي بي سي ترينجل وانت جيت رسمت الباراليل مع البي سي هنا، الاكستند بتاع ده والاكستند بتاع ده هيعمل لي هنا اكس واي، فاصبح في ترينجل هنا وترينجل هنا. برضو في حرف الزد هيبقى ايكوال، في حرف الزد هيبقى ايكوال، وفي فيرتيكال اوبوزيت انجل، وبالتالي برضو التو ترينجل ار سيميلر. يبقى اذا مجرد ان انا اقول ان في باراليل اصبح الشكل ده بيحقق شروط السيميلاريتي، فاقدر اتعامل معاه على طول. الجزء الثالث حالة بتاعت قانون اقليدس او اقليديان اللي كنا بنقول عليه زمان، ان انا يبقى معايا رايت انجل ترينجل واجي من الرايت ارسم بيربنديكولار اي بي سي وارسم بيربنديكولار هنا على الدي. اقليديان هنا عمل كذا حاجة، لكن اول حاجة عملها قال لي ان انا عندي 3 رايت انجل ترينجل ار سيميلر. لو بدأت بالكبير وهو اي بي سي فهو سيميلر تو. انا بدأت بالاي اللي هو الرايت يبقى لازم تبدأ لي بالرايت. لو انا بشتغل على ده هبدأ بالرايت اللي هي الدي، يبقى ناقص لي البي والاي. لما اجي ارتبهم هنا البي والاي بحط البي قصاد البي يبقى ده الاي. كمان سيميلر مع ترينجل، لو انا بشتغل على الترينجل ده برضه هبدأ بالرايت اللي هي الدي، ناقص لي السي والاي هحطهم بالترتيب دول السي والاي، يبقى السي تتحط قصاد السي يبقى ده. اصبح عندي 3 ترينجل ار سيميلر، اي بي سي سيميلر مع دي بي اي سيميلر مع دي اي سي. اقليديان عمل حوالي 4 قوانين للشكل بتاعه دوت معتمدين على المالتبلاي وعلى الديفايد. قال لي لو معاك اي بي سي ترينجل ورسمت التيتيود اي دي تقدر تجيب اساسا الالتيتيود الاي دي. ده اول قانون وده الوحيد اللي مفهوش باور 2. بتعمل اي بي تايم اللي هو ده اي سي على الهايبوتينيوس بتاعهم اللي هو البي سي. ده قانون مهم جدا عمله اقليديان وده الوحيد اللي مفهوش باور 2. عمل بعد كده قانون اي بي سكوير واي سي سكوير واي دي سكوير، 3 قوانين سكوير معتمدا على المالتبلاي. اي بي سكوير بناخد البروجيكشن بتاعه، فالبروجيكشن بتاعه اللي هو المفروض الجزء اللي تحتيه دوت اللي هو البي دي تايم البيس كلها اللي هي البي سي. الاي سي سكوير نفس الكلام، البروجيكشن بتاعه هو السايد اهو، البروجيكشن بتاعه الحته اللي تحته دي، فهي المفروض سي دي في البيس كلها اللي هي البي سي. الاي دي سكوير راح واخد الجزئين اللي على الجنبين، اخد الدي بي في الدي سي، وعمل ال4 قوانين دول اللي نقدر نستخدمهم في اي شكل يظهر في الشكل ده. بمعنى ان لو معايا ترينجل دلوقتي ده رايت اي بي سي وده دي وهنا رايت
وقال لي ان ده مثلا 6.4 وقال لي ان ده 3.6. اولا انا اقدر اجيب الاي دي عن طريق القانون الاي دي ايكوال الدي بي في السي دي اي دي سكوير. اي دي سكوير ايكوال 6.4 في 3.6. لو حسبت دوت وبعد كده اخدت سكوير روت عشان اجيب الاي دي هيطلع ده 4.8. مجرد ان انا اجيب السايد ده خلاص الدنيا اتحلت، لان انا ممكن عن طريقه اجيب الاي بي، ممكن اشتغل بايثاغورس هنا مع تو سايد اقدر اجيب التالت، وممكن اشتغل بقوانين الاي بي نفسها ان الاي بي سكوير ايكوال البي دي في البي سي، فالبي دي اللي هي 6.4 في البي سي اللي هي بقت ب 10 فتطلع 64، فالاي بي هتطلع ايكوال 8. يبقى انا قدرت اوصل ان ده 8. ممكن نفس الكلام ده اجيبه عن طريق بايثاغورس من الترانجل ده او بايثاغورس من الترانجل الكبير، او اطبق قانونه ان الاي سي سكوير ايكوال السي دي في البي سي او في السي بي 3.6 تايم البي سي اللي هو ب 10 هتطلع 66، يبقى الاي سي هتطلع ايكوال 6. كل الامور بعد كده ممكن تحلها بس تكون عارف شكل القوانين بتاعتك. قلنا ان ايكوالاترال ترانجل ار سيميلار. لو معايا ايسوسلس ترانجل هو بيقول لي كفايه تثبت ان انجل واحده من التلاتة ايكوال. لو ده ايسوسلس وده ايسوسلس قال لي كفايه تثبت ان اي انجل هنا ايكوال انجل هنا. لو اثبتت واحده من البيز هنا فانت خلاص اثبتت كمان التانية، فخلاص بقى اثبتت 2. وحتى لو اثبتت الفيرتكس ان هي ايكوال فده معناه برضو ان التو بيزز هيكون ايكوال. اذا لو معاك ايسوسلس ترانجل اثبت انجل واحده بس وبالتالي هيبقى عندك حاله السيميلاريتي. بيقول لي لو معاك رايت انجل ترانجل ورايت انجل ترانجل فانت اوريدي كده كده معاك انجل رايت، فانت محتاج كمان واحده كمان من الاثنين الاكيوت. يعني اثبت اي واحده من الاثنين الاكيوت ايكوال اللي قصادها، لان انت كده كده معاك رايت وبالتالي انت معاك كده كده انجل موجود. دي الحالة الأولانية أو الحالة الأولانية في السيميلاريتي أوف تريانجل، إن أنت ممكن تشتغل على الأجزاء دي، إن أنت ممكن تجيب 2 أنجل إيكوال، ممكن يبقى معاك بارلل فتشتغل عليه إيكوال، وممكن قاعدة إكليديان اللي هو طلع منها ال3 قوانين اللي هو اشتغل عليهم. ده الجزء الأول في السيميلاريتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.